طالب فريق التقدم والاشتراكية وزير الصحة بالتحقيق في أسباب وفاة 3 مرضى بقسم الإنعاش بالمستشفى الإقليمي محمد بن عبد الله بالصويرة يوم الجمعة الماضي، يشتبه في كون سببها هو نفاذ الأكسجين. وقال النائب البرلماني سعيد الدباعلي في سؤال موجه لوزير الصحة خالد الطالب إن الرأي العام المحلي بإقليم الصويرة اهتز على وقع وفاة 3 مرضى دفعة واحدة كانوا نزلاء بقسم الإنعاش وموصولين بأجهزة التنفس الاصطناعية قبل أن تتوقف حياتهم فجأة، وهو ما خلف ارتباكا واضحا في المستشفى بعد هذا الحادث المؤسف. وأضاف السؤال أنه وفي محاولة منها للتغطية على هذا الأمر، فقد بادرت بعض الأطراف بإخبار أهالي الضحايا بأنهم توفوا بشكل طبيعي، في الوقت الذي تشير العديد من المعطيات من عين المكان إلى صلة هذه الوفاة بنفاذ مخزون الأكسجين بقسم الإنعاش، وهي فضيحة تضاف إلى فضائح سابقة تتصل بالتقصير والإهمال وخيانة الأمانة، كان آخرها اختفاء معدات طبية بالمستشفى والتي يتم التحقيق فيها. وأكد البرلماني عن فريق التقدم والاشتراكية أن هذه المأساة تتطلب فتح تحقيق نزيه والتحري الصارم حول مدى صحة الأخبار الرائجة بشأن علاقتها بالاختفاء والاخت... بشأن علاقتها بالاختناق بسبب نفاذ مخزون الأكسجين، وهو ما يمكن التأكد منه بعد إجراء التحاليل الطبية والتشريح على جثامين الضحايا وعدم التستر على نتائجه أو تحويرها، كما وقع في قضية وفاة سيدة بشكل مؤسف في ممر بالمستشفى ذاته نهاية يوليو الماضي. وإلى جانب التحقيق، طالب السؤال باتخاذ الإجراءات التأديبية في حق من ثبتت مسؤوليته التقصيرية أو الجنائية عن هذا الحادث المؤسف، وإنهاء المآسي المتواصلة المتصلة بسوء التدبير بهذه المؤسسة الاستشفائية الإقليمية.